قبل ما ندوزو للاناليز تكنيك اجي نشوفو les trois types de graphiques forex et comment les déchiffrer. اولا عندنا الجرافيك اون لين كيكون شراط بحال دي لين ليي كل طلعه كل هبطه كل طلعه كل هبطه. نشوفوها هنا اون ديريكت عندنا في الميتا تريدر. دونك عندنا هذا هو النيفيان، هذه هي لا شارت، عندنا طالعه هابطه طالعه هابطه. Deuxième type de charte, deuxième type de graphique, un graphique à barre. Graphique à barre, on va faire un zoom, je vais vous montrer. Donc d'abord que tu vois, بدأ كيوضح شوية كنشوفو شنو كاين. عندنا لي بار انفير كاينين في هاد لا بيريود، كاينين هوس د لا بير طلع الثمن، هنا هبط طلع هبط طلع هبط. كيبان لنا هنايا انا من واحد الزوم كبير نعليو هنايا بار. الوغ دونك هاد لابار باغ عندنا هذا بار اوسيير لي طالع الفوق. عندنا هنايا فين تفتحات في هاد لا بيريود، هنايا كل لابار كتريبريزونتي واحد لا بيريود. دابا عندنا هنايا كونفيغوري على البيريود ديال 4 سوايع. إذا عملنا ديال الساعة كل وحدة ديك الساعات كتعملنا لا بيريود ديال الساعة. هاد الساعة مثلا باغ اكزومبل شنو وقع فيها هنايا البري ديال لوفيرتور فهاد لا بيريود بدا هنايا كمل هنايا. اون فوا تكملات فهاد لا بيريود ديال 4 سوايع، هنايا البيريود اللي ما جا فين تفتحات هنايا، فين تشدات هنايا. هاد لابارتي هادي كتسمى لومبر، سيتادير هذا هو النيفو ماكسيموم اللي وصلت برايس اكشن، لي بري وصل لهنايا. هذا هو النيفو المينيموم اللي طاح بوندون سيت بيريود. الوغ ندوزو هاد لابيريود عاود ديال 4 سوايع. هنا قلنا فتحات هنايا شدت هنا، فتحات هنا شدت هنا. هنايا سي اون بار بيسيير طايحه لتحت. هنايا وقع لوفيرتور، لا فيرميتور تفيرمات هنايا. بيان سور لا ميم شوز هنايا البري لي بلو با اللي وصل بوندون سيت بيريود، وهنايا الثمن العالي اللي وصل في هاد لا بيريود. دونك هادي سي بلوز موان احسن باش نقراوها من هاد التيب ديال الجرافيك ديال اون لين. كاين عندنا قلنا graphique en barre. وندوزو للشون ديال لي بوجي جابوني. هادو هما اللي نستعملوهم واللي نخدمو بيهم. علاش؟ لانهم ساهلين للقرايه. راح نشوفوهم دابا باش تشوفو. اوكي نفير نشوف كوم سا كيما كتشوفو هيدا واضحين كثار. هنا لي بوجي عندنا شويه لا، إذا قارناهم هذا كيبان شوية هذاك. المهم هادو راه واضحين كثر، وهادو اللي غنستعملوهم. هادو كاع لي تريدرز في العالم كيستعملوهم بولير لو مارشي باش يشوفو برايس اكشن فين واصل وفين هاد. الوغ لو ميم برانسيب ديال جرافيك افا. دونك هنايا انا زوم. الوغ هنا وقع l'ouverture, هذه لا بار اون بار اوسيير. هنا يوقع l'ouverture، هنا لا فيرميتور، هنا l'ouverture، هنا لا فيرميتور. اوسي بور سيت بوجي هنا l'ouverture لا فيرميتور. هنا الضو ديالها لومبر كيتسمى لومبر. لومبر هو النيفو ماكسيموم اللي وصلت بوندون سيت بيريود. هنا النيفو مينيمال. هنا عاود اون بار مثلا بيسيير. هنايا فين بدا لو بري بدا هنايا بوندون سيت بيريود ديال 4 هاور. هبط وصل هنايا هذا هو النيفو، ولكن فين يتفيرما قبل ما تكمل لي 4 هاور تفيرما هنا. بدات عاود لا بيريود هادي ديال 4 هاور. نعملو مثلا بيريود ديال نشوفو كاع ديال انترفال دو جور. Ça marche. هنايا مثلا 7 بار بدا هنايا. دابا هادي شاك بار
كتريبريزونتي اون بيريود ديال نهار واحد نهار واحد. Alors c'est assez simple. Je chauffe au médor. Alors bon, l'application utilisée pour voir les charts, on a MetaTrader, la version, la 5e version. C'est la plus utilisée. On a une version web, un indicateur, mais c'est pas un indicateur de chart, mais plutôt pour lire les charts, pour voir les pertes de vis. Une Trader's View. هذاك عاود هو il est plus facile à utiliser. المهم كيبقى لو برانسيب هو اننا نشوفو لا شارت، نشوفو برايس اكشن شنو كيعمل، نشوفو يكون عندنا لي نيفو بور بلاسي لي ريزيستانس و لي سوبور اللي نشوفوهم في لا بروشين ليسون مور هادي ان شاء الله. و بيان سور عندنا d'autres indicateurs بحال فيبوناشي اللي كيحدد لنا باش نشوفو فوياخ ندخلو في شي تريد وفي كاين نيفو نفيرميو التريد ديالنا، وكاين نيفو عاود نفيرميو اذا قدر الله وخسرنا خساره راه عاديه كيما الربح راه هو عادي في المارشي. هذا سي ان مارشي فينونسيي le plus grand marché financier au monde اللي هو الفوركس، اللي كيتقدر الفوليوم ديالو ب 5 تريليار دولار بار جور. هاهما هادي سي بور فيغ دو فاصون راه تحت هاد لا فيديو راه كاين دي تيكست اللي بغا يقرا، وكاين دي زيماج دي غرافيك. Comme ça, vous faites des captures d'écran, vous enregistrez la page dans les favoris. Je sais pas, c'est pas grave. Donc, là, le corps de la bougie. À la fermeture, donc l'ouverture, c'est ici. C'est une barre haussière. Donc, t'as l'alpha. Donc, c'est ouverture, la fermeture. Par exemple, j'ai soit de la période de 4 heures ou de 30 minutes. L'ouverture c'est une barre baissière. L'ouverture c'est ici, la fermeture c'est ici. Le niveau le plus bas, le niveau le plus haut. L'ombre dans le corps de la bougie. Alors d'abord nous la prochaine partie, il y a support et résistance.